الله يرحمه. تلبيسي شهيد بإذن الله. سامر ترمي استشهد وهو يدافع عن أرضه وأرضه، نحتسبه عند الله من الشهداء. ودعوا معكم يا شباب، بس بالعكس. يا شباب.